عليكم. بون الخطره اللي فاتت درنا لي تيسو فيجيتو وعرفناهم شراهم مالا، وقلنا ينقسموا ما بين زوج لي تيسو بريمير و لي تيسو سيكوندير. هذه في النوع تاع لي تيسو فيجيتو كاين تيسو بريمير و تيسو سيكوندير. لي تيسو بريمير ثاني قسمناهم سولون لو رول تاعهم، سولون لو رول تاع شاك تيسو. هنايا عندنا تيسو بروتيكتور. شازما بروتيكتور سي يحمي، بروتيكتور يحمي. هو لا هذا لو تيسو اللي يحمي النبته، هذا التيسو اللي يحمي النبته نسموه ليبيديرم. نسموه ليبيديرم، تيسو اللي يحمي النبته نسموه ليبيديرم. سي بون. هو لا هذا ليبيديرم. ليبيديرم سي اون سول كوش دي سيلول، طبقه واحده من الخلايا، جوينتيف متقاربه. اون سول كوش دو سيلول جوينتيف، طبقه واحده من الخلايا متقاربه. سي ان تيسو كومبوزي. إذن هذا نسيج مركب. من ماذا مركب؟ من ستومات و سيلول إبيديرميك. دوك نوريكم في الرسم. se trouve dans le périphérique. نلقاوه في المحيط، في الحاشية، في les bordures les périphériques. C'est bon. Après le cuticule، دائما يجي après le cuticule. protège la plante des agressions externes، يحمي النبتة من الضرر الخارجي. دوك نشوفوا كيما هنايا راه عندنا في الرسم، رسمته لكم. شوف هاولا طبقة واحدة من الخلايا، هادو خلايا، طبقة واحدة من الخلايا يجو ابخي لو كوتيكول. هاولا هاد اللي هابلك حل كوتيكول، يجي عندنا تما لو كوتيكول. هادي في لو بيريفيريك تاع النبتة. سي بون. المحيط عندنا يجي لو كوتيكول اللي هابلك حل هذا، ومن بعد يجي هنايا لي سيلول ايبيديرميك، وتجينا هنايا هاد الحفرة نسموها ستومات. إذن ليبيديرم من ماذا متكون؟ متكون من سيلول إبيديرميك استومات. سي بون. لو كوتيكول ما دخلش مع ليبيديرم، وحده هيجي. سي بون. نعاودو هنايا ليبيديرم. ليبيديرم اون سول كوش دو سيلول جوينتيف. صاي شفناها باللي طبقة واحدة من الخلايا متقاربة. سي ان تيسو كومبوزي، هو نسيج مركب من لي ستومات و سيلول إبيديرميك، شفناهم ديجا. se trouve dans le périphérique، يجو في المحيط après le cuticule. protège la plante des agressions externes. c'est bon. هذه فهمناها. نروحو كملونا هنايا لي تيسو بروتيكتور. نروحو نشوفو لي تيسو فوندامونتو. فوندامونتو سي الاساسيه، اساسيه. لي تيسو فوندامونتو شاهي لا لي تيسو فوندامونتو. عندنا لو كولونشيم اي لو بارونشيم، في زوج يكملوا بشيم. سي بون. لو كولونشيم اي لو بارونشيم. اي هنايا ليبيديرم. ليبيديرم نرمزو له غير بخط هكا، خط رفيع عاود هكا. في الرسم تاعنا نرسمو غير خط، واش نرسمو هكا خلايا دويرات ولا لا، نرسمو غير خط. نروحو لي تيسو فوندامونتو. فوندامونتو قلنا عندنا زوج، عندنا البارونشيم و لو كولونشيم. هذا غادي نقرو لو كولونشيم. لو كولونشيم شاولا هذا. بون، حاجه الاولى اللي تعرفوها، لو كولونشيم هو عباره عن خلايا، ياك مجموعه من الخلايا، بصح نرمزو له في الرسم تاعنا بلي بلوس. سي بون. ما نرسموش خلايا، نرسمو بلوس. c'est un tissu de soutien. c'est un tissu de soutien. هو نسيج de soutien، حماية. c'est aider. le soutien c'est le verbe aider. on le trouve sous l'épiderme. نلقوه بعد l'épiderme. on le trouve sous l'épiderme، بعد l'épiderme، dans une section arrondie. دوك نشوفو شاي لا section arrondie. un anneau proche au parenchyme présent en dicotylédone. صوالح دوك نشوفوهم كاع. نوريلكم في الرسم هنايا. هايله هذا الرسم، هذا الشكل نسموه section arrondie. كي تشوف section arrondie شا غادي تلقى فيها؟ غادي تلقى فيها اللي هذا بالكحل كوتيكول. غادي نلقو لا بروميير كوش اللي جايه مور الكوتيكول نسموها ليبيديرم، وموراها اللي يجوا في هاد لا سيكسيون اروندي نسموه كولونشيم. نلقو فيه دي سيلول، بصح هاد لي سيلول نرمزوهم حنايا بالبلوس. سي بون. وهاد السيكسيون اروندي نلقوها غير في الديكوتيليدا. بون، انواع لي تيب دو كولونشيم شاهما هنا. لي تيب دو كولونشيم هادو سي با اسونسيال مي بون لازم تعرفوهم. كاين كولونشيم اونغولير، با دو ميات. شاهما لي ميات هما الفراغات.
كي ما تشوفش فراغات عرف باللي كولونشيم اونغولار. ما كانش فراغات كولونشيم اونغولار. الخلايا ما تشكلش فراغات، ça veut dire colonchime angulaire. Ça y est, colonchime lamellaire se trouve dans la tige d'arbre, l'écorce plus solide. كي تكون عندك la tige d'arbre, l'écorce يكون plus solide. نكون فاهمكم شنو ولا l'écorce. bon الرسم هنايا ها ولا ها المقطع تاعنا. bon منا للوسط تسموه écorce. ça y est, en tous les cas دوكا نعرفوهم في لي ليسون جايين. عندنا قلنا الكولونشيم اونغولار ما فيهش فراغات، لي سيلول تاعه ما يشكلوش فراغات، با دو ميات. le colonchime lamellaire se trouve dans la tige d'arbre تاع الشجرة. l'écorce plus solide, oui l'écorce تاعه. le colonchime angulaire ou rond, annulaire ou rond, se trouve dans certaines tiges parois épaisses. paroi c'est الجدار تاعها épaisse خشين. c'est bon. كملنا لو كولونشيم. نروحوا لو باغونشيم. لو باغونشيم حاجه الاولى تاعنا اللي نعرفوها اللي هو نرمزوا له بالفيد. ça veut dire ما نرسموش نخلو ان فيد. كي نشوفوا انا بروف زعما باغ اكزومبل نشوف ان فيد نعرف بلي باغونشيم. ça va. le parenchyme c'est un tissu de remplissage باش نعمرو به le plus abondant اللي كاين بزاف في النبته. c'est bon. le parenchyme c'est un tissu de remplissage نعمرو به rempli le plus abondant الكاين بزاف في النبتة. plus abondant c'est كاين بزاف. il est formé de cellules globulaires متكون من خلايا globulaires هكا بومبي شوية. se trouve au niveau de la tige la racine نلقوه في la tige و la racine. participe aux nutritions يشارك في التغذية. accumule le réserve يحقق التخزين هو اللي يخزن لنا الخلايا تاعه هي اللي تساعد على التخزين تاع الماكله. plus que une seule couche ما عندهاش طبقه واحده، شحال من طبقه. دوك نشوفوا هنايا في الرسم تاعنا ها ولا المقطع تاعنا. هذا الاول دائما سي كوا سي لو كوتيكول. موراها تجي طبقه من الخلايا اللي هي ليبيديرم، ومن بعد جينا الخلايا اللي هم هنايا نسموهم باغونشيم باسكو سي با اون سيكسيون اروندي. الا كانت عندنا سيكسيون اروندي ونقولوا كولونشيم موراها عادي يجي باغونشيم. هنا يجي باغونشيم بصح سي با اون سيكسيون اروندي تما يجي ديريكتومون لو باغونشيم. وهادو الفراغات نسموهم ميات. فراغات كي نسموهم ميات. سي بون. نروحوا الثاني هنايا لو باغونشيم كاين فيه انواع قسمناه سولون كوا. الاولى قسمناه سولون لا لوكاليزاسيون. لا لوكاليزاسيون سي وين يكون التواجد تاعه. لا لوكاليزاسيون نسموه باغونشيم كورتيكال. علاش نسموه كورتيكال؟ se trouve au niveau de l'écorce directement après l'épiderme. ها ولا l'épiderme كيما هنا درنا نلقوه في l'écorce directement après l'épiderme. تما هذا هذا باغونشيم كورتيكال. سي بون. يكون ميدولار. وين تسموه ميدولار؟ نسموه ميدولار se trouve au niveau de cylindre central. ها ولا l'écorce. شوف هايلا الدويرة تاعنا وهي الدويرة الوسطانية تجي كيما هاك. منا لهنا نسموه écorce ومنا لهنا نسموه cylindre central. إذن إلا لقينا لو باغونشيم في l'écorce كيما هنايا لقيناه في l'écorce. إلا لقيناه في l'écorce نسموه باغونشيم كورتيكال. وإلا لقيناه في لو cylindre central نسموه باغونشيم ميدولار. C'est bon, elle dit selon la localisation de parenchyme. نروحوا selon la forme des cellules. كيفاش تجي؟ نسموه parenchyme compact. كي تكون عندنا cellule rond jointif. rond دويرة هايلا هاكا تجي. نوريلكم دويرة بصح jointif متقاربة. هذا نسموه compact. jointif هايلا هاكا تجي هاكا. شحال من طبقة؟ دويرة غون وجوينتيف. هذا سموه كومباكت. سي بون. مياتيك. مياتيك
cellules rang s'éloigner un peu forme de ميات متباعدة هي rang شوالا متباعدة فيما بينها تما تجي هاك rang تجي شوية متباعدة فيما بينها وتشكل لنا دميات هما قلنا فراغات سي بون هاولا لي ميات تاوعي هاولا لي سيلول بارونشيماتيك صاي نروحو lacuneux cellules rang présente des espaces importants إذا هنايا تانيك قلنا rang سيلول rang شوالا تشكل لنا فراغات كبيرة بزاف كيما هكا دوك تشوفو des espaces importants صافا كيما هاك اذا هذا كومباكت هذا متقاربة سيلول غون اي جوينتيف سموها كومباكت سيلول غون اي جوينتيف كومباكت مياتيك فورم دي ميات هادو سموهم ميات هذا سموه بارونشيم مياتيك هذا نسموه lacuneux présente des espaces importants سي بون بقالنا واحد باليساديك سيلول لون جوينتيف ما قالش غون قال لون سي طويله كيما هكا تجينا نلقوه بهذا الشكل بصح جوينتيف متقاربه سيلول لون جوينتيف سي ابوبري هكا هذا نسموه باليساديك سي بون نعاود عندنا كومباكت سيلول rang jointif méatique cellule rang s'éloigner un peu forme des méates cellule lacuneuse cellule rang présente des espaces importants palissadique cellule long jointif c'est bon نروحو selon la fonction كاين عندنا غير زوج كلوروفيليان اللي هو لو بارونشيم اللي يدير لنا لا فوتوسينتيز التركيب الضوئي لا فوتوسينتيز هي التركيب الضوئي نسموه كلوروفيليان باسكو يكون يدير لنا لا فوتوسينتيز ونسموه لو بارونشيم دو ريزيرف كي يكون يدير لنا لو ريزيرف تاع نوتريسيون لا ميس دو ريزيرف اكيفير ريزيرف دو ايريفير ريزيرف دو نوتريسيون سي با لا بين تعرفوهم هادو غايه المهم عرفوا بلي كاين زوج كلوروفيليان اللي يدير لنا لا فوتوسينتيز و دو ريزيرف يدير لنا لا نوتريسيون سي بون ولا بروشين فوا نكملوا لا فيديو تاعنا ان شاء الله. Merci.